بسم الله الرحمن الرحيم. عمرك شُفت ناس بتلفت كده انتباهك ناس بتواجه مصايب بينزل عليها مصيبة مثلًا أو كارثة أو حاجة فوق قدرة تحمُّل البشر، حد عزيز جدًا مات له، خسر فلوس كتير، حياته اتشقلبت، كان امبارح حاجة والنهارده أصبح حاجة، آآ فقد شيء غالي عليه. طبعًا الناس دي اللي بيلفت الانتباه ليها هي تعاملها مع المصيبة، بيحسسك إن هو ولا كأن في أي حاجة حصلت، بل بالعكس تحس إن هو بقى أحسن من الأول، يعني آآ أنت عارف الشخص وعارف اللي حصل له وتلاقيه عادي جدًا، فبيلفت انتباهك، لإن ممكن أنت ما يبقاش عندك نفس القدرة على التحمُّل زي الشخص ده وتقول يعني سبحان الله هو إزاي كده؟ هو إزاي كده؟ ده هادي جدًا ومتفائل جدًا وما عندوش أي مشاكل وأنت حاسس فعلًا إن هو مش بيمثّل، هو بيتكلّم كده بجد. الناس دي ناس ربنا شاور لنا عليها في القرآن، الناس دي هم الصابرين. اللي عندهم قدرة عالية جدًا على تحمُّل الضغط، على تحمُّل التوتُّر، فاهمين إن المصيبة هي اختبار، عارفين هم وصلوا لمستوى إن هو عارف إن المصيبة اللي جاية له دي هي اختبار من رب العالمين. وتعالَ أشرح لك ربنا قال لنا عليهم إيه والتعامل مع المصيبة بيبقى عامل إزاي عشان تفهم الناس دي برضه أنت لمّا تشوفها ما تستغربش. الناس دي نحاول نبقى زيّهم، نبقى من الصابرين، لإن الصبر ده هو خاصية بتبقى موجودة جوّه القلب بتمنع عنّه انفعالات كتير سلبية هو في غنى عنها، بس لو عرف يتعامل بالآية دي، الآية رقم 157 من سورة البقرة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. واخد بالك؟ أصابتهم مصيبة، تحس إن هي رصاصة داخلة على هدف، أصابتهم مش أصاب الهدف، أصاب الهدف إيه، نشِّن عليه مضبوط وراحت رايحة للهدف مضبوط، أصابتهم مصيبة، يعني المصيبة جاية عليهم هم، أوكي، طبعًا ده بيبقى اختبار من ربنا، قالوا إيه بقى، قالوا بيقين من القلب تمامًا وثقة برب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، الناس دي فاهمة إن هُم من ساعة ما اتولدوا هُم راجعين لرب العالمين، هُم راجعين هُم في رحلة رجوع، فهو مش فارق معاهم أي حاجة، هو مش فارق معاه، هو عارف إن دي اختبارات ربنا بيعلّيه بيها، وعارف إن الدنيا دي كل اللي فيها باللي عليها كده هي زينة، فهو ما راحش في الزينة، عارف إن كل ده ديكور ده مش حقيقي، وورا الزينة دي كلّها في الحقيقة عالم الغيب، في رب العالمين، وكل اللي في الدنيا هنا أسباب، ما دخلش وانفعل بقلبه مع الأسباب، هو قال إنا لله وإنا إليه راجعون بثقة عالية أوي في رب العالمين، ليه بقى؟ عشان ربنا هو اللي يتكفّل بيه، لإن في ناس بتخش في مصايب يحصل لها ابتلاءات، يحصل له مصيبة قوية جدًا، آآ يحصل له إحباط، ييجي له إحباط، آآ ينزوي عن الناس، مش عايز يتعامل مع حد، ييجي له اكتئاب، يروح يتعالج نفسيًا. آآ طبعًا ده على حسب قدرة الإنسان على التعامل مع المصيبة، كل ما أنت آآ بتتدبّر القرآن وبتتفاعل مع القرآن، بتفهم أكتر، فبيبقى قدرتك على التعامل مع المصيبة أريح بكتير، وربنا ادّى لنا الدوا أهو، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، خلاص قُلتوا بيقين إنا لله وإنا إليه راجعون، بُص بقى، ربنا يروح مشاور عليهم في الآية اللي بعديها على طول، إحنا كنا في الآية 156 في الآية 157 بقى أولئك ربنا شاور لنا عليهم، أولئك الناس دي بقى، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون، الناس دي هي اللي هينزل عليهم مباشرةً من رب العالمين صلوات، إيه هي الصلوات وعاملة إزاي؟ ده فوق مستوى قدراتي، أنا ما أقدرش يعني أحاول أشرح حاجة زي كده،
بس أنا عندي ثقة إن هي حاجة هتخلّيني في حماية ووقاية في الدنيا وفي الآخرة، صلواتٌ من ربهم وإيه، رحمة، رحمة، بيدّيك القدرة على التفاعل مع المصيبة لإن هو بيرحمك، فبينزّل عليك رحمة، الرحمة دي تغلِّف قلبك كده وتمنع عنّه أي انفعال سلبي، فتبقى في وسط المصيبة أنت مش حاسس بأي حاجة، مش معنى كده إن أنت مش متضايق مثلًا، ممكن يصيبك ضيق، ممكن يصيبك حزن، بس بالمعقول، بالمعقول، مش زي ما إحنا بنشوف مثلًا إن اللي ييجي له مصيبة يعني ممكن يخبّط دماغه في الحيطة يعني، لأ، هو ربنا بيدّيك القدرة على التعامل، لإنه بينزّل عليك صلوات ورحمة، وإيه بقى، تاني يشاور لنا عليهم ويقول: "وأولئك هم المهتدون." المهتدون يعني إيه؟ مشيوا على الهدى. يعني الآية دي هدى، لو مشيت عليها يبقى أنت هتبقى من المهتدين، صح؟ ما هو القرآن كله هدى، فدي آية كده لمّا تدبّرتها بتدّيك قدرة على فَن إدارة المصيبة، فَن التعامل مع المصيبة، بتصغّر لك الحاجات اللي أنت بتبقى شايفها كبيرة أوي، بتصغّرها أوي وبتقول لك اهدى، اهدى، ما تتعبش نَفْسك، ما تضغطش على نَفْسك، قُل إنا لله وإنا إليه راجعون، ما تقولهاش بس في حالات الوفاة، دي تقولها بصفة مستمرة، لإن اللي مات راجع والعايش راجع يوميًا حتى وهو لسه ما سابش الدنيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.